هل انت جاهز لنقول سوا welcome back للوات سبيدز، سلسلتي المفضلة صراحة، وعلى الأرجح هي السلسلة المفضلة تاعتكم كمان. already اشتغلنا عليها من سنة سنتين تقريبا وقتها كنت اعمل stream على platform اسمها روا. تتذكروا اكيد في منكم ناس كانت تتابعني بوقتها وكانت تتذكر لما عملتوا عني memes بفرطوا ضحك. اكثر ميم كنت حبها من هذيك الايام هي تاعيت انه لما تجيب هدية للدكتور كرمال ينجحك. هلا حاط لكم اياها، احضروها. بس بالاول كيف وصلنا لاني رجعت قررت انه نرجع سلسلة ال memes؟ هلا خبركم انه في كثير قصص حماسية كمان جاي على الطريق. اللي صار انه انا لي فترة عم بعمل skating وعم نزلكم يومياتي على انستغرام، لو انك عامل follow كنت عرفت. ففي شخص من اللي شافوا ال story قرر انه يعمل ميم عني، فلما بعت لي اياها قلت بحالي انه ايه خلينا ننزل الصورة انا وعم بصحت على ال story، وطلبت منكم انه تسووا memes عنا، وهذا اللي انتم عملتوه. هلا الحلاوة انه في ناس حكيتني private وقالوا لي واتس بدنا بعد صور وفيديوهات وهالاشياء لحتى نشتغل على قصص. اكيد انا ما برفض طلب يعني، عرفت، you know you know. فهلا بدي اقول لكم انه خيكم الواتس is back، جيبوا القهوة والسناك لانه عنا سردة يعني يا الله. قبل ما نبلش بدي اقول بس thank you لل members المشتركين بال channel، واذا حابب انت تشترك ليطلع لك مزايا خاصة تكبس كبسة ال join تحت لحد كبسة ال subscribe، وشكرا سلام. وهلا خلونا نبلش بال memes. انا موتر لانه الله بس بيعلم انتم شو مخبصين فيني. وعلى فكرة اذا ما بتعرفوا هو المفروض اني ما اضحك، يعني انا لازم جرب اني ما اضحك، فانتم بدكم تعملوا جهدكم لحتى تضحكوني. وعلى فكرة هالمرة الحلقة ما حيكون عليها جوائز مادية، بس اذا لقينا انه في عليها تفاعل وحبيتوها، واكيد هالشيء بعرفه اذا كتبتوا لي بال comments انه حبيتوها وحطيتوا like، ساعتها الحلقات الجاية اكيد بنعمل عليها جوائز على قد قدرتنا يعني، لانه في حدا طلب مني اني اوزع ايفون. معليه خي انا مني الوليد بن طلال. المهم خلونا نبلش بال memes. عندنا هون هلا ال memes المبعوثين على ديسكورد لهينا squad، تنشوف. هليكوبتر هليكوبتر. لحظة، هذا صوتي، هذا صوتي اللي عم اقول هليكوبتر هليكوبتر. what؟ مين؟ شو؟ هليكوبتر هليكوبتر. Behind the door. إذا ضربوا بنضرب. لا حد يا مين حاطط لي voice overs لصوتي؟ يا مين عامل لي voice over؟ What؟ Your greatest fear. لحظة لحظة. هليكوبتر هليكوبتر. No way. Behind the door. دمك إذا ضربوا بنضرب. إذا ضربوا بنضرب. The eyes, Chico. They never lie. Oh my god! لا لا منك طبيعي، لا لا منك طبيعي، منك طبيعي والله، منك طبيعي والله والله. لا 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 لا. هليكوبتر. لا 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 لا. انا في حدا حكاني قال لي واتس بعت لي voice عم تقول فيه The eyes Chico they never lie، so انا بعثت له اياه، عرفت شو فكرت انه شيء ترند تيك توك او شيء. No way, no way bro, no way, no way, no way, no way. دمك إذا ضربوا بنضرب. The eyes, Chico. They never lie. Oh my god! امي انا ما مفتوح البنت. Lesbians on first date when they realize a man isn't here to pay the check. لو واتس بده يتفقش الليل. Okay، هون كان في شاب عم يلعب مع الير وانا ما كنت معهم بال room بالفورتنايت، وكان الشاب عم يحكي علي، اخديني اخديني نكتة معلم الشباب. شو الير؟ رواق حبيبي؟ لو واتس بده يتفقش الليل بدي. اوه. Nigga, my brother taught me how to chase the bag. Get right in the field, I had to make a pass. The day What bro, what? شو؟ لا خيي لا، مش هيك الوضع. واتس على stream. قلت لها بتعملي فيا؟ بس الله. المية بتغلي ليه؟ خلاص يا هنا. نحن ردي علي، مش قادر اتنفس. مين بعتهم هول؟ هول هول memes قدام. قصدي اليوم انا كنت فاتح video cam مع الشباب. لما تكون طارق سهم فاصوليا. شو؟ يا لا لا لا، هيدي ما حضركم اياها، ما حضركم اياها، لا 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 لا، مستحيل حضركم اياها bro، مستحيل مستحيل، يعني انسوا الموضوع. شباب اذا بدكم حضركم اياها بيسوا لنا like على الفيديو و subscribe، بنحطها بالحلقة الجاية لانه عارفه شو عامل، انا عارفه شو عامل. هلا هون حيكون عندنا شوية memes وصلونا على انستغرام. المرة بعد العرس بساعة. منيحة منيحة. فتت على الحمام وخيي تارك الصابونة بالأرض، تقطع جارتنا كلها سبب. okay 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 okay، هاي واحدة. okay okay، ماشي ماشي. تسمع صوتها كل نهار سبت. ابراهيم. لما يكون صار لك 10 سنين بتلعب وتمرق قدامك بنت وتحاول تبها. اقسم بالله، اقسم بالله bro، اقسم بالله انه صايره، اقسم بالله انه صايره. شايفين هيدي ال spot اللي عم بلعب فيها؟ هيدي موجوده بوجه نادي basket، okay؟ بتعرف انت نادي basket وكذا وهيك، فواقفين عم نلعب نحن والشباب، طالعين صبايا يعني من النادي، فانت بتعرف خيي بدك تروح يعني تجقل وكذا وهيك وتفقع jumps وكذا وهيك. معلم بست الارض، كشكشتها للارض معلم. قاعدين بالعرس والكل مبسوط والجو رواق، ستة على الدر. ليك هي في شغله بتذكرني بهالخبريه، اللي هي باغلب الاحيان لما انت مثلا في شغله بتصير بهالدنيا، انه انت بتكون مثلا حاجز عرسك من قبل ب3 اشهر، وبتجي مثلا انه يعني خلص انت باعت للمعازيم ومحضر كل شيء وكل شيء جاهز وكل شيء بيكون perfect، فجاه معلم واحد من عائلتك قدر الله وما شاء فعل بيخبط موتي معلم، بيروح بيتأردف العرس معلم سنه، ودا نع بيا للمخلوقه انه لا انت عن جد بدك تتجوزها المخلوقه ومش عم تتحجج، لا وبصير يهددك اخو شليته انه ليك نحن في طيارين ومحاميه ورواد فضاء ناطرين على البنت، ها انه ما فيك تمرمط فيها. ايه مع اساس انت بنتك يعني ما يحرق اختها لو ما الاداب، انت كنت جاي على العرس بشحاطه اصبع. بدنا نحكي bro بحياة ربك. منيحة منيحة كمستوى level اول، منيحة. All right, kid. Now, I'm doing this for the money, so I don't want any trouble from you, you hear? لا لا bro, I'm not doing. خير خير خير. لما تكون قايل لامك نازل تمشي على مهلك بال roller skate، ماما what؟ في conversation، okay. كم مرة قلت لك ما تعمل لي شقلبات؟ كثير. ما تنزل تعمل لي هالقصص. ليك تعرف لو انه عاملين جايزة مالية عليها كنت ربحتها كلك، لانه انا بحب البسينات صراحة. شباب مش يعني اذا كنتوا تربحوا بكره جوائز تروحوا تعملوا كل النكت عن البسينات، ما عليه ما عليه بدنا نهديها والله، بس لربحكم اذا بتعملوها. لا يا الله، لا يا الله، هذا اخذها من ال Discord. لا يا نفس الدينة، ممنوع اضحك. هلا انا لما حكيت لكم على انستغرام قلت لكم انه ال memes ال 18 plus مسموحين، قلت لكم خي فيكم تعملوا memes فوق 18، ايه بس انتم ال memes تاعولكم كلياتها فوق 18. بس صراحة اكثر وحدة حبيتها هي هيدي، هليكوبتر هليكوبتر، هيدي هيدي هيدي، يعني بصراحة مشغول عليها بشكل فظيع. هلا عم فكر بشغلة، ما زال انا نزلت لكم صورة لتعملوا memes عنها، بس انتم حبيتوا انه تاخذوا videos تعملوا ال memes عن ال videos، so عم فكر يصير نعمل ال memes ك videos مش كصور، خصوصا انه بصراحة كان مستوى ال videos ك memes اعلى بكثير من مستوى الصور، يعني ما بظن في ولا صورة ضحكتني الا صورة واحدة، بس ال videos bro انتم رايقين والله العظيم. فهلا بدي منكم شغلة، اول شيء اعطوني رايكم بال memes بال comments، ثاني شيء خبروني اذا بدكم نكفي بالسلسلة، واذا قررتوا انه نكفي بالسلسلة هل بدكم نبلش نعمل جوائز عليها مثل giveaways لافضل memes؟ ورابع شغله لحتى تشاركوا بال memes، في شغلتين بس بدكم تعملوهم، follow على انستغرام لانه حكون عم نزل صور او ال videos بدكم تعملوا memes عنهم هنيك، وتفوتوا على ال Discord تاعي Discord Hyena Squad لحتى تبعتوا ال memes. هيدي كانت حلقتنا لليوم، صراحه رهيبين شباب، ال creativity عندكم كتير حلوه، ما توقع يعني في memes okay كانوا تحت المستوى نوعا ما، ما كتير ضحكت فيهم، بس في memes كانوا رهيبين. overall بعطيها 7 على 10، لانه بعرف قدراتكم بال memes وبعرف انه فيكم تعملوا اشياء احسن، بعرف انه اذا انا اعطيتكم clips احسن فيكم تعملوا قصص احسن. so ناطركم الاسبوع الجاي، خبروني بال comments شو رايكم، وبس هيك كان معكم خيكم الواتس، لا تنسوا ال share، وبشوفكم على خير، الله peace.